شوفوا درنا حريشه الصباح، فطرنا باش نفطروا. الماكله ديال الحقيقه والله الا الماكله نتاع النار كتجي بنينه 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 بزاف. سارة نو هذا الدجاج تاع الجاره ديالي دايره في هاد الفينكه، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا هنايا راه راجلي ورجلها راهم يغرسوا، باغيين داروا البصله. هما بداو البارح داروا البصله وداروا الفول. هاد البلاصه كاع داروها غرسوها. باش يديروا لنا البصله هنايا ان شاء الله. ها هي غرسوها وغرسوا الفول. غادي يديروا كل مره يديروا حاجه ان شاء الله. ايوا حنايا جينا عاوتاني اليوم، جبنا وليداتنا اليوم، جينا كاع في الصباح فطرنا هنايا. ايوا جبنا الخبيزه، ايوا حنا نديروها الخبيزه مع التشيشه غادي نفوروها. شوفوا شعلنا النار حتى حنا والله الا درنا داكشي ديال العربيه. واحد الجو مزينتو هاد النهار. شوفوا البارح كان عندنا الريح والبرد. ايوا بقينا كنطلبوا ربي، كنقولوا يا ربي هاد النهار حنا كنا دايرين بروغرام باش نجيو كاع الصباح. بقينا نقولوا يا ربي يا ربي تجي النهار زوين، وتبارك الله جا هاد النهار مزينتو مشمش وما فيه لا ريح لا حتى شي حاجه. ايوا قلت لهم انا الصباح ربي كيبغينا والله الا جاب لنا النهار مزينتو. ايوا فطرنا ودابا رحنا نديرو الغدا. جبنا الخبيزه وغادي جبناها من واحد الجنان واحد اخر مش تلتشين، جبناها وغادي نتغداو هنا ان شاء الله. كل مره غادي نديرو، مره نديرو الشوا، مره كل مره نديرو حاجه هنايا ونجيبو وليداتنا يفرحوا معانا. حنا درنا الشيشه ديالنا تفور. كنديروا لداخل، كنديروا البصله والمطيشه والعطريه والفول والثومه والقزبر المعدنوس الملحه والزيت. المهم لما يطيبوا ياكو وكيطيبوا نديروا الاخرى هذيك الشيشه تفور 3 المرات كنفوروها. ومن بعد حتى الفوره الزوجه عاد كنرميو الخبيزه بقوله، عاد كنرميوها. وفي التالي عاد كنسقيوها. منين غادي نسقيوها غادي نوريوكم كي غادي نديرو. هاد القدره الا عقلتو كنت كنديرها في فيديوهات الاولى ديالي. كنت زعما انا باغيه ندير الحقيقه، كنت باغيه ندير القناه ديالي ديال البلدي الحوايج ديال العروبيه، ولكن ما لقيتش شي تفاعل معها مع القناه. بدلت عاوتاني بقيت ندير الفلوكات، ما لقيتش شي تفاعل.
بقيت كندير ديكورات، ما لقيت تفاعل. المهم اللي درتو ما لقيتش التفاعل. والله لا، درت الوصفات والو، درت الفلوكات والو، درت الديكوراسيون والو، درت الطبخ والو، درت اللي درتو والو، ما كان حتى شي تفاعل مع القناه. معليش. ايوا خلطتها وجلطتها. دابا القناه ديالي فيها من كل حاجه اللي بغيتي تدخلي. بغيتي الفلوكات غادي تلقايها، بغيتي العربيه تلقايها، بغيتي المدنيه تلقايها، اللي بغيتي تفرجوا له تلقاوه. ايوا دابا منين درنا هاد الفينكه حدا الدار ديالنا انا وجواراتي، كنت منين نبقى ندير هكا، نديرو شي حاجه ديال هكا ديال، حيت حنا بغينا نديرو هاد البلاصه نبقاو نشوفو فيها ونطيبو فيها ونلعبو فيها، نقزو فيها، نلعبو فيها حنا نلعبو كره، نجريو. ايوا وبغيت نبقى ندير معكم الفلوكات فيها ان شاء الله. والدراري ديالنا تعرفوا فرحانين. شوفوا الدجيجات، ما تهزوش. بغيت ندير لكم الدجاج، هما بانوا الدراري بانوا. يلا رميو لهم هذاك الشيء وحيدوا باش نصور الدجاج. يلا لينا، ليان، محمد، يلا. نو خليوهم ما تجريش عليهم. عاد مازال، ما زعما واخا نقينا شويه مازال، رحنا عادنا شويه بشويه. مع كانت فيها بزاف هذاك، كان فيها بزاف الربيع، بزاف ديك الحلفه وداك الربيع والاخر كان فيها بزاف. ايوا دابا شويه بشويه، من غادي يجي الربيع عاد اللي غادي تكون زينه ان شاء الله. ها هو درنا، ها هو الروا اللي فيه لاصوص. ها هي الشكل النهائي نتاع التشيشه والفول والبقوله مفرشه الحصيره. درنا زعما ديك الجلسه نتاع الاخر تاع العروبيه. شفتو كي كتجي فنه، حتى المذاق كيجي زوين. دابا حنا درنا البقوله تفرنا باش نديروها البقوله كما كنديروا لاصوص. درناها دابا تفور. صافي كلينا هذيك نتاع التشيشه والبقوله جات مزينتها ما شهيتكم فيها. ايوا دابا بغينا نديرو هذه ديال التفوار، حتى هي كتجي زوينه. شوف احنا عاطينها النشاط والضحك والنكات. والله الا كنقلوا على القناه.